دلوقتي لا تمام بوظنا بوظنا كده مصطفى محمد ده صعب جدا صعب ايه يا عم ده طلع طلع انت جاي تستنى على 300 دلوقتي يا عم دي 500 كمان وانت فاول اللعب هيبقى بعيد انت رفعت حط ايدك يا نادر طب مش باينه في الكوره مش وقتها طالما مش باينه في الكوره طالما تكمل لحد ما تشوف ايه تبان عليك